البصله دارت كورونا معلم. شفت دابا واحد الفيديو ديال الصديق حسن المزالي بسيدي سليمان، والبصله واصله 15 درهم، 15 درهم الكيلو. حنا تنعرفوا بان البصله في المطبخ المغربي هي مادة اساسية وضروري، ما يمكنش الانسان يتخال عليها. الله يحسن عوان المواطن المغربي. شوفوا معايا الثمن دابا الان في سويسرا، في مدينة اللي هي مدينة زوريخ، اللي معروفة على المستوى العالمي بارتفاع المعيشة وغلاء الاسعار فيها، ومع ذلك بعض المواد بحال البصله الان هي اقل من المغرب. شوفوا معايا دابا الثمن ديال البصله هو 4 فرنك فاصلة 95 رابا، اي ما يعادل تقريبا 55 درهم مغربيه. 5 كيلو ب 55 درهم مغربيه، يعني 220. شوف ها البصله، ها هي، شوف البصله تبارك الله.